بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله أكبر. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. الشیخ نبیل دراز المصری زندہ باد. الآن أدعو لتلاوة القرآن فضيلة الشيخ سماحة الشيخ قاري المقري نبيل دراز من مصر، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودة. فمن كان منكم مريضا أو على سفر من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى الله أكبر. أحسنت وأجملت يا شيخ. بارك الله في صوتك. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي तकबीर, नाराए तकबीर, अज़मत कुरान। يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. الله أكبر. أحسنت وأجملت يا شيخ. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب
فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا الله الله أكبر. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. الله أكبر. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. الشیخ نبیل دراز المصری زندہ باد. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما أحسنت وأجملت يا شيخ. نعرہ تکبیر. عظمت قرآن. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. بارك الله في عمرك، بارك الله في صوتك يا شيخ. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها